I don't care. إذا أحد يبغى يكون شريكي أهلا وسهلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في تحولات يقرأها عليكم محمد آل سلطان. حلقتنا هذه الليلة تحاول أن تقرأ وتجيب على سؤال يعني قد يكون متداولا في هذه الفترة من بث هذه الحلقة: هل نحن على أبواب فتح صفحة جديدة وحسنة في العلاقات السعودية الأمريكية؟ إدارة بايدن تعين أو ترفع باعتماد سفير أمريكي في الرياض. طبعا هذا حيمر بالكونغرس للموافقة عليه، ولكم أن تتصوروا أنه من 2019 تقريبا لا يوجد سفير في المملكة العربية السعودية، يعني تقريبا منذ إدارة بايدن يعني لم يكن هناك سفير معتمد لدولة مثل الولايات المتحدة الأمريكية في دولة مثل المملكة العربية السعودية. وهذا في الأساس يعني من ضمن الأسباب، يعني في أسباب كثيرة سوف نتناولها، لكن من ضمن الأسباب ترهل الإدارة الأمريكية. يعني الإدارة الأمريكية تعد على مستوى الإدارات الأمريكية عبر التاريخ الأقل أداء. يعني تصور الكونغرس لم يعتمد لها سوى سفير أو سفيرين في الفترة اللي مضت هذه كلها. الآن صار لهم أكثر من سنة ونصف تقريبا أو قاربوا السنتين، بينما في هذا الوقت مثلا إدارة أوباما اعتمدت أكثر من 54-53 سفير، إدارة ترامب اعتمدت أكثر من 20 سفير. يعني فبالتالي هذا نتيجة الترهل. احنا يعني في ترهل في القيادة الأمريكية، وهذا ملاحظ في العالم كله، مشاهد في العالم كله. لكن في أسباب، يعني هذه الأسباب خلينا نقول الفنية، هذه في أسباب فنية، لكن في أسباب سياسية. لا شك أنه إدارة الرئيس بايدن جاءت محملة بإرث أوباما وخيبات إدارة أوباما وهيلاري كلينتون في الربيع العربي، وهو كان أيضا نائب الرئيس. فكان الإرث في وقت الربيع العربي اللي وقفت المملكة العربية السعودية ضده، يعني إدارة أوباما وإدارة كان هو النائب وهيلاري كلينتون، فكان محمل بالإرث حق الربيع العربي والخيبات اللي حصدوها في الربيع العربي، واللي كانت المملكة العربية السعودية إحدى أهم العوامل في الوقوف ضد حالة الفوضى التي كادت أن تجتاح الوطن العربي، وتعاهد فيها اليسار مع تنظيم الأخوان، مع الجماعات الشيعية، مع إيران، كان يعني مجموعة مع تركيا، كان في مجموعة مصالح مشتركة، يعني تقاطعات مشتركة حتى لو كان في اختلافات بينها. كانت المملكة العربية السعودية والإمارات والجيش المصري يعني حجر أساس في الوقوف ضد هذه الموجة. طيب هذا جزء. الجزء الثاني، هذه الأجندة اللي جاءوا محملين فيها كانت واضحة من اليوم الأول. من اليوم الأول هذه الإدارة جاءت يعني مثل ما يقولون سكينتها حامية. يعني من اليوم الأول كان في هجوم على المملكة العربية السعودية، كان في هجوم على الأمير محمد بن سلمان، كان في هجوم على القضاء في السعودية، كان في هجوم على حقوق الإنسان، كان في هجوم على كذا. السعوديين كالعادة، لكن المرة هذه الإعلام والسوشيال ميديا أطلع الناس على حقيقة السياسة السعودية والثقل السعودي. أول كانوا يقولوا السعودية تابعة لأمريكا، السعودية، بينما عبر التاريخ أنت لو تيجي من وقت روزفلت إلى إيزنهاور إلى نيكسون إلى كارتر إلى ريغان إلى أوباما إلى ترامب إلى بايدن، إدارة بايدن، كانت المواقف السعودية صارخة وثابتة، خصوصا إذا ما تناولت الشأن الداخلي أو مصالح المملكة العربية السعودية الخارجية. وفي أمثلة وفي مذكرات تكلموا عنها وفي حلقات ذكرناها إحنا. لكن المرة هذه أعداء السعودية مندهلين لأنهم هم ما يبغوا يقرأوا، بس المرة هذه الموقف كان ظاهر على السطح، ما يبغوا يقرأوا ويبحثوا
في أجندة مذكرات الرؤساء الأمريكان، وفي الأجندة الخارجية، وفي المحاضر الخارجية، وفي المواقف الدولية المسجلة في الأمم المتحدة، والمسجلة في مجلس الأمن، والمسجلة في كل مكان، من المواقف في القضية الفلسطينية، في قطع البترول، في الصواريخ الصينية، في التسليح الصيني، في العلاقة مع روسيا، في التجارة مع الصين 4 أضعاف 5 أضعاف الولايات المتحدة الأمريكية. السعودية تتعامل مع الولايات المتحدة الأمريكية كند. محاولة إدارة بايدن خلع الندية باءت بالفشل. السعودية تتعامل مع الولايات المتحدة الأمريكية ومع الصين ومع أي دولة في العالم ومع روسيا ومع كذا بمستوى الند. الكبار يتحدثون للكبار. هذه ما هي مبالغة، لأنها تعرف إمكانياتها، وهذا ما هو دور أحد يعطيك إياه، ما هو دور أحد يعطيك إياه، يعني ما هو دور أنه تفضلا من الدولة الأخرى أنها تعطيك إياه، لا، هذا نتيجة لأول حاجة لصدق المواقف. أنت دولة ثابتة، دولة لها سياسة يعني معروفة في المنطقة، مشروعها التنمية والاستقرار، هذا 1. 2، هي قلب العالم العربي والإسلامي، يتجه إليها أكثر من 1.5 مليار في العالم، حول 2 مليارين يتجهون للمملكة العربية السعودية ولمكة المكرمة وللكعبة المشرفة. منبع الرسالة، منبع العروبة، إرث حضاري وتاريخي وجغرافي، منطقة واسعة جدا مطلة على 3 مضائق، السويس والمندب وهرمز، هذه يمر منها 27% من حركة التجارة العالمية، تنتج ما يقارب 12% إلى 15% من الطاقة في العالم، تحضر نفسها إلى أنها تكون رائدة الإنتاج في الطاقة النظيفة والطاقة المتجددة في 2030 وما بعد 2030. لديها استثمارات عالية جدا حتى في الولايات المتحدة الأمريكية، لديها استثمارات بحوالي 800 مليار دولار، لديها مشتريات عسكرية، لديها قوة عسكرية، لديها نفوذ في المنطقة، لديها ثقل نابع من ذاتها، ما هو بدور وظيفي. دولة مانحة، ما هي في حاجة أحد، ودولة عندها الطاقة وعندها الأراضي وعندها الزراعة وعندها الاتساع، فما هي في حاجة أحد. ولذلك بعد أن ركب الأمريكان أعلى ما في خيله، السعودية لم تتحرك في مواقفها. أرسلوا وزير الدفاع الأمريكي، تم تأجيل زيارته، حاولوا أنهم يسحبوا باتريوت من هنا ومن هنا، السعودية قد عندها باتريوت، وحصلت أيضا على أسلحة دفاع جوي باتريوت وغير باتريوت من مصادر أخرى. حاولوا أنهم يشوهوا السعودية في منهجها، علاقاتها تزداد. الأدهى والأمر بالنسبة للإدارة الأمريكية، حتى اللي كانوا يشجعوها، يعني أحيانا يقول لك فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون، حتى الإعلام اليساري اللي كان يشجعها بدأ يقول يعني إدارة بايدن ضيعت بلد مثل المملكة العربية السعودية. السعودية كفة راجحة في أي مجال، السعودية تكون معاك هي كفة راجحة. وجربوا الأمريكان هذا في وقت أفغانستان ومع الاتحاد السوفيتي ومع الكذا. السعودية كفة راجحة إذا كانت معاك واتفقت مصالحها معاك، لكن عليك أن تنظر لمصالح المملكة العربية السعودية أيضا. ما الذي تتقاطع معه مع دولة مثل المملكة العربية السعودية في مصالحها حتى تتفق معك المملكة العربية السعودية؟ كان في ملفات الحوثيين، إيران، المنطقة في العراق وسوريا، كان في ملفات كثيرة جدا، الاتفاق النووي، كل هذه ملفات مطروحة على الطاولة. ويعني كان في موقف السعودية يذكرني مع إدارة الرئيس بايدن، يذكرني ببيت قديم يعني، فإما أن تكون صديقي بحق فأعرف غثي من سميني، أو وإلا فاطرحني واتخذني عدوا أتقيك وتتقيني. إما أنه نكون شركاء ونكون أصدقاء ونكون كذا ويكون بيننا ملفات ومصالح مشتركة، أهلا وسهلا. لا أحد في العالم، قلتها في أكثر من مرة، يسعى إلى أن تكون بلد ضخم قوي مثل الولايات المتحدة الأمريكية عدوا له. لا أحد يسعى في العالم، حتى الرئيس بوتين، حتى الرئيس الصيني، لا أحد يسعى في العالم إلى ذلك. لكن أيضا بلد مثل المملكة العربية السعودية لديه إمكانيات، متى ما تحركت باتجاه الشرق أو باتجاه الغرب أو باتجاه الكذا ينبغي، وهذا هو موقف المملكة العربية السعودية حتى في الحرب العالمية الثانية، حتى في الحرب العالمية الأولى، موقف متوازن، ينظر إلى مصالحه، ما أنظر إلى مصالحك على حساب مصالحي. فهذا التوازن، هذه لعبة التوازن السياسي ما بين الأقطاب العالمية، هذا هو الأداء السياسي المتفوق اللي أجادته المملكة العربية السعودية. وهذا إرث من وقت الملك عبد العزيز، إرث قديم جدا. يعني الملك عبد العزيز بقدر ما كان في ذلك الوقت يعني
مع الحلفاء لكنه لم يكن معهم بشكل تام، لا، كان مبعوثه خالد القرقني يستقبل هتلر في عش النسر، استقبل هتلر للحصول على أسلحة ألمانية عندما بريطانيا منعت الأسلحة منعت الوصول لأسلحة للملك عبد العزيز. فهذا يعني هذا التحرك، أنت بتتحرك على مصالحك، هذا هو الفهم السياسي لبلد عظيم مثل المملكة العربية السعودية، وهذا اللي حتى يعني اللي يمارس في العلاقات الدولية. ولذلك أنا أعتقد قراءتي للموقف أنه تعيين سفير أمريكي اللي هو مايكل راتني، وهذا السفير يعني له خبرة في المنطقة ويجيد اللغة العربية، وكان ممثل في سفارة الولايات المتحدة الأمريكية في القدس، وكان مبعوث أمريكي في سوريا، وكان أيضا نائب سفير أو شيء في قطر، فهو يعرف المنطقة، يعرف الشرق الأوسط جيدا، ويعرف مشاكله جيدا، سواء من خلال إيران أو من خلال إسرائيل أو من خلال سوريا أو من خلال، فهو يتنقل في هذه المنطقة ويعرف مشاكلها. فأنت يعني الصوت الأمريكي الذي سيكون موجودا في الرياض ليس صوتا غريبا. والولايات المتحدة الأمريكية يبدو لي أنه حركتها هذه ربما يكون هذا ثاني سفير تعين إدارة بايدن، يبدو لي تحركها في هذا المجال. قراءتي لهذا الموضوع أنه في جلسة يعني لا مع أعضاء الكونغرس ولا مع الإدارة الأمريكية، خصوصا أنه مبعوثين وزارة الدفاع والأمن القومي والخارجية راحوا ورجعوا للرياض أكثر من مرة في موضوع أوكرانيا وفي موضوع الاتفاق النووي وفي موضوع الحوثيين، وما قبضوا يدا يعني إلا يعني ما قبضوا يدا يعني تضحي بمصالح المملكة العربية السعودية لأجل مصالح أمريكا، تضحي بمصالح المنطقة لأجل مصالح أمريكا. فبالتالي التحرك السعودي حتى في موضوع أوكرانيا وروسيا وموضوع الكذا، إحنا ليس هذه الحرب ليس لنا فيها لا ناقة ولا جمل، فبالتالي احنا ندعو دائما إلى السلام العالمي، لكن لن نتخذ روسيا عدوا يعني كذا، أو يتدارى الغرب وأوروبا وأمريكا خلفنا لنكون نحن في الواجهة مع روسيا، خصوصا أنه ما في لنا مصالح. يعني لو في مصالح ونعرف مين الكاسب ومين المنتصر، السياسة فيها حركة يعني، لكن ما لي مصلحة، أنا مصالحي معطلة، فبالتالي متى ما حصلت على مصلحتي ممكن أنا أتفاهم معك يعني بشكل أو بآخر. هذا الموقف السعودي ترى دائما يتكرر، ترى ما لا يدركه البعض أنه حجم التجارة تجارتنا الحالية وصادراتنا ووارداتنا مع الصين ربما 4-5 أضعاف مع الولايات المتحدة الأمريكية. والأمير محمد قال أنا أتكلم على مصالح دولتي، إحنا عندنا فرصة لنمو المصالح ما بين السعودية والولايات المتحدة الأمريكية، وعندنا أيضا فرصة لخفضها للحضيض، خصوصا أنه فيه بدائل أخرى. وإذا سألتني كلم فين الفرصة القادمة في العالم، فين الإمكانات القادمة في العالم، فهي سوف تكون في المملكة العربية السعودية. المملكة العربية السعودية الآن ترتيبها 17 على في دول 20، وتحضر نفسها أن تكون من يعني تتقدم أكثر في السنوات القادمة بحلول 2030، تحضر نفسها على كل المستويات، صناعة الرقائق الإلكترونية، صناعة الأسلحة، صناعة الطاقة النظيفة، صناعة كذا. ففي ثورة كاملة في المملكة العربية السعودية وفي فرص عظمى. ولذلك قال أنا لا نتحدث عن مصالح أمريكا، هم أعرف بمصالحهم، I don't care. إذا أحد يبغى يكون شريكي أهلا وسهلا، إذا واحد ما يتكذا أنا أتكلم على إمكانياتي، ما أتكلم على إمكانيات الآخرين ولا على توجهاتهم ولا على كذا. فبالتالي أنا أعتقد أنه سوف نرى تراجعات، هذا قراءتي، وأولها أنا قلت لكم هذا ثاني سفير تعين إدارة بايدن، هي في الفترة اللي فاتت ما عينت إلا سفير واحد. فأنا أعتقد أنه ربما يكون فيه انفراجة واتفاقات على مصالح جديدة ما بين المملكة العربية السعودية والولايات المتحدة الأمريكية، وهذه الاتفاقات ثقوا تماما أنها لن تكون على حساب علاقات المملكة العربية السعودية مع شركائها، سواء في الصين أو في الهند أو في أوروبا أو في روسيا أو في كذا. أنا هذه قراءتي لمشهد تعيين سفير. أعتقد أنه خصوصا أنه الإعلام الأمريكي والكونغرس والكتاب والكذا بدأوا يلومون إدارة بايدن أنه السعودية ترى ربما أصبحت في الضفة الأخرى
بالنسبة للولايات المتحدة من منظورهم الأمريكي، هم يتكلمون من خلال المنظور الأمريكي، أنه أصبحت في الضفة الأخرى المقابلة لحلفاء الولايات المتحدة الأمريكية وأصدقائها وشركائها. هذا وهم يعرفون ثقل المملكة العربية السعودية. هذا أمر مزعج. السعوديين أداروا الموضوع بطريقة يعني ذكية جدا، وتعتمد على إمكانياتهم. وترى في 2017 للذكرى للتذكير، في 2017 إذا تتذكرون أول ما جاءت إدارة الرئيس دونالد ترامب، كان الملك سلمان في الصين، وكان ولي العهد الأمير محمد بن سلمان في الولايات المتحدة الأمريكية في تقريبا يمكن في مارس 2017 أو كذا إذا ما خانتني الذاكرة. وكان الموقف يعني كانت السعودية معلنة على استثمارات مع الصين، يمكن عقود مع الصين بحوالي 70 مليار دولار. كانت السعودية بتقول هذا ثقلي، أنا أستطيع أنه يكون بيني وبينك استثمارات متبادلة بحدود 450 مليار دولار. لكن هذه العقود صناعات، تبادل تجاري، ونقل تقنية وكذا، مو مثل ما كانوا يقولون التعساء العرب أنه يتحمل في الطائرات والكذا. الأمريكان لم ينفذوا تقريبا حوالي 20-25 مليار دولار، ما تنفذ. فبالتالي إحنا هذا هو ثقلنا، إحنا نستعرضه. بلد يريد أن يتحرك فعلا ويقود المنطقة لتكون أوروبا الجديدة. هذه المنطقة وهذا النموذج الذي يطرح في المملكة العربية السعودية وفي الإمارات وفي دول الخليج، وإن شاء الله يكون في مصر وفي العراق وفي سوريا وفي المنطقة هذه كلها، متى ما تتمتع بموارد عظيمة، متى ما تحركت القاطرة، فثق تماما أن هذه المنطقة سوف تكون فعلا أوروبا القادمة. هذا النموذج اللي تستعرضه المملكة العربية السعودية هو الذي يقلق أحيانا، ويجعل فيه منافسين، ويجعل فيه تعارضات، ويجعل فيه كذا. عموما أنا قراءتي أنه حيكون في انفراجة كبيرة في العلاقات السعودية الأمريكية. هذا إن حدث سوف يكون في صالح البلدين. إن لم يحدث، فالمملكة العربية السعودية أصلا مجهزة بدائلها وكل قنواتها مفتوحة، والخيارات بالنسبة للدول الأخرى. هل يريدوا أن يكون شركاء للمملكة العربية السعودية؟ المملكة العربية السعودية حاسمة أمرها، عندها شركائها الكافيين. اللي يريد أنه يكون شريك المملكة العربية السعودية بنموذج العلاقات الدولية، نموذج الاتفاقات والتنمية والمحافظة على أمن هذه المنطقة، نعم. بوتين مرة، وهذا يعني كذا جات يعني عرضا، بوتين مرة في اتفاق أستانا بخصوص سوريا اجتمع مع الرئيس التركي أردوغان ومع لاريجاني، مع روحاني، حسن روحاني الرئيس الإيراني، وكان هو موجود وعملوا اتفاقية أستانا وكذا، رجعوا لها في وسط المؤتمر. وعند نهاية المؤتمر قال هذا الموقف أو هذا الاتفاق يجب أن يعرض على المملكة العربية السعودية، يجب أن يحظى بدعم المملكة العربية السعودية. بوتين لأنه لعيب ويفهم سياسة ورجل عريق في الحكم، يعني رجل ثابت في الحكم، ويعرف سياسة المنطقة ويعرف ثقل المملكة العربية السعودية، يعرف أنه أي اتفاق حتى لو رعته روسيا ما بين روسيا وإيران وتركيا حيال سوريا لا يحظى بدعم المملكة العربية السعودية. هذا الاتفاق سوف يكون في حكم الموتى. نلقاكم بإذن الله تعالى في حلقة أخرى، ونراكم على خير إن شاء الله. ولايك وسبسكرايب وفضلوا وأرسلوه، ونشوفكم بإذن الله تعالى على خير.